هل تعلم هل تعلم أن الزنجبيل كيعاون على تهدئة السعال، كيخفف التهاب الحلق، كيساعد على الهضم وكيخفف الغثيان، كيعاون في آلام المفاصل، كيقوي المناعة، ولكن خاص الاعتدال فيه. وهنا غادي نعطيكم وصفة طبيعية للسعال: معلقة صغيرة زنجبيل محكوك، معلقة كبيرة العسل الحر، كأس ماء سخون ما يكونش غليان بزاف، نخلطوهم مزيان ونشربوه مرة واحدة في النهار. الله يشافي الجميع.